صفك صفك يا مرجان، ست زكية في الدرجان، واللي صفك أبو يعطيك توب حريق يتدلع فيك، قد كده قد الرمانة، قد كده حلوة ورويانة، قد كده ترقص وتغني، قد كده تلعب وتحني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. يوم جديد ومثل جديد من أمثال عم وليد. مثلنا اليوم مثل شعبي، مثل عربي ينقال في الجزيرة العربية بصفة عامة، وعنوانه بلا مداس ولا جميلة الناس. إيش معنى مثلنا هذا؟ وإيش حكاية المثل هذا؟ فتعالوا نسمع القصة. هذا يقول لكم يا سامعين ولا تؤون مسامعكم، يقول لكم كان في عريس وفي ليلة الزفة حقته جاب يلبس ويتشخص، إلا لقى مداسه وانتو بكرامة مقطوع، فاحتار دحين إيش ما في وقت يروح يشتري واحد ولا شيء. فكلم صاحبه اللي كان معاه قال له عندك مداس زايد كده البسه بس عشان الزفة؟ قال لي ايوه في مداس، دحين انزل اجيب لك هو من السيارة. المهم نزل جاب له المداس، كان المداس جديد والله ونظيف، لبس المداس واتشخلع وحط العطر ونزل ماشي وهو في الزفة والناس بيزفوه. فصاحبه اللي جنبه يقول له انتبه انتبه الطين لا تدعس تفسخ المداس، انتبه هنا في حفرة، انتبه لا ينقطع المداس، انتبه مدري ايش. المهم قاعد طول الوقت يقول له هو ماشي في الزفة انتبه للمداس انتبه للمداس. فسمعوا مين؟ فسمعوا ولد عم العريس كان جنبه، فزعل اتضايق، فجاء عند العريس قال له يا اخي فسخ اديله مداس وانا اديك دحين مداسي، هذا قاعد يعايرنا بالمداس حقه. المهم فسخ ودى المداس لصاحبه ولبس مداس ولد عمه. المهم هو ماشي، فولد عمه يصيح من بعيد كيف بصوت عالي في الزفة، ولا يهمك يا عريس ادعس محل ما تدعس، المداس مداسي. المهم اتضايق العريس وفسخ المداس حق ولد عمه ورماه وقال بلا مداس ولا جميلة الناس. هذا هو مثلنا اليوم، ومعناته أعيش على قد حالي ولا أهين نفسي عند الناس، آكل جبنة وزيتون ولا أتسلف وأقعد أهين نفسي قدام الناس، أقضي حاجتي بيدي وأعيش على قدي ولا أذل نفسي للناس. هذا هو معنى مثلنا اليوم، بلا مداس ولا جميلة الناس. إن شاء الله المثل يكون عجبكم اليوم، ونشوفكم إن شاء الله بكرة في مثل جديد من أمثال عم وليد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل قرنفل